السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير في احسن الاحوال يا رب العالمين. اليوم جبت لكم عصير بزاف منعش اللي هو عصير الفراولة. ننصحكم تجربوه بما انه رانا في موسم الفراولة. نروحوا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. هنا عندنا 500 غرام فراولة، نقطعوها ونديروها في ريسيبيون، نزيدوا لها نص كاس عصير ليمون، نزيدوا لها مبشور ليمونة وزوج كيسان ماء، ومن بعد نزيدو نديرو لها 4 كاس سكر. نجيبو البغا ميكسور تاعنا ونخلطوا المكونات جيدا كما راكم تشوفوا هنايا خياتي، نخلطوهم كامل حتى يمتزجوا. شوفوا خياتي هنا اللي يحبها خاطره يدير 2 كيسان ماء، واللي يحبها خفيفه يدير 2 كيسان ونص. انا درت 2 كيسان باسكو نحبها خاطره، ما نكذبش عليكم. نصفوا العصير تاعنا باسكو كاين دراري اللي ما يحبوش يشربوا العصير يكونوا فيه هذوك الحبيبات تاع الفراوله. نحطوه في الثلاجة يبرد مليح واحد 2 سوايع هكاك ونقدموه. شوفوا هنايا حبيباتي جا عصير بزاف خاطر، كما قلت لكم اللي يحبوا خاطر هكا يدير 2 كيسان، واللي يحبوا شويه مايه يديروا 2 كيسان ونص ماء. ان شاء الله يعجبكم العصير. ما تنساوش ديروا لي ابوني وجيم وكومونتير شباب كيما نتوما، ونرحب بالمشتركات الجدد اللي انضموا الى القناه. ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. بقاو على خير خياتي، سلام.